السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله قاع راكم لاباس، قاع راكم بخير، قاع راكم غاية. واخيرا ولت لي القناة تاعي الحمد لله. يعني كنت والله خالتها على ربي، قلت اذا جات مرحبا بها، اذا كان ربي شاف لي فيها خير يرجع تولي لي، اذا ما شافش فيها خير المهم الحاجة الوحيدة اللي كنت يعني غايضتني بزاف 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 اني يعني ما عنديش اتصال وقت اخر معاكم، والحمد لله ها هي رجعت لي. وان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو تاعي في احسن الاحوال. ان شاء الله تكونوا فوتوا رمضان غاية، ان شاء الله تكونوا عيدتوا بخير، ان شاء الله ما تكونوش نسيتوني. ونشكر بزاف بزاف هذوك اللي كانوا غير يسقسوا عليا، نقول لكم هاني الحمد لله وليت معاكم ووليت لكم بهذا الفيديو الاول اللي بغيت نبدا به هذا القناة هذا المرة، بهذا يعني هذا المساحات الخضراء، باش ان شاء الله نفوتوها معكم كل شيء خضر في خضر، كل شيء فرح في فرح، وان شاء الله تكون ايامنا كلها فرح. وهذه هي، جبت لكم هذا الفيديو باش تدوا افكار منه. والقناة تاعي لحد الساعة انا مانيش عارفه وعلاه يعني حبسوها لي لحد الساعة، ما عرفتش. انا كنت كل شهر يعني كل بداية شهر يقولوا لي عاودي بعثينا، كنت نمحي واحد les vidéos ونقول ونعاود نبعثها هكاك، ما كانوش يقبلوها. اخر مرة راني محيت واحد les vidéos اللي شكيت فيهم، بصح والله ماني عارفه السبب يعني الاساسي اللي عليه بلعوا لي القناة وحبسوها لي، ما عرفتش. المهم راني رجعت معاكم، وان شاء الله كما قلت لكم هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وان شاء الله تعاودوا تولوا تدعموني وتوقفوا معايا وتكثروا لي les j'aime و les partages باش هكا نعاود نولي كما كنت، وعلاه لا نقول لي احسن من اللي كنت. ونقول لكم تبقوا على خير، والفيديو اخر ان شاء الله. وشكرا شكرا شكرا بزاف اللي مازلتوا واقفين معايا.